السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم عندنا بولو عنده مشكل، قرفت له لاشين أو جيت له لي سوباب. هاهما لي سوباب اللي يصيروا هنا تاع لادميسيون، خاطر ديما يتقاسو لي سوباب تاع لادميسيون في 8. هنا رانا جبنالو سيرية تاع لي سوباب تاع لادميسيون بين بلي قيد. ونوصيكم حاجة خاوتي، عقد ما تقدروا لازم تولهوا لهذا لي باسوار، خاطر لازم يخدموا بالزيت. وكان عنده مشكل تاع دير له حس الباسوار تكتيك في الموتور. لقينا 3 كعبات لهنا جديد، انا بدلناهم. ان شاء الله واش يكون جديد هنا ندير لكم فيديو. عاونونا بالبارطاج خاوتي.